كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.